حبيبي. فين؟ اعملي فين طويلة. فين؟ أطول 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 أطول، شخطيها واعملي واحد أطول. فين؟ حبيبي مبينة، أنت إذا بدك تطولها بدك. فين؟ نحي. وإزاي ينسى إزاي؟ إزاي ينسى إزاي؟ أما صحيح نساي. أما صحيح. خزني في عز الشوب وبجيبه. الله يوفقك. وحدة وحدة. خزني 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 في عز الشوب وبجيبه وبجيبه. عز الشوب وبجيبه. بجيبه. وبجيبه. عمر في حالي غلبت انابيبه، انابيله. عمري في حاله غربت انابيبه. غربت انابيبه. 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 كل البنات بتحبك، كل البنات حلوين حلوين. قولي حلوين مرتين. يلا شرف، قوم معي على الشغل، قوم يلا تحرك. ما بقدر. وليش بقى ما بتقدر؟ ما بقدر، لا اليوم ولا بكره، بدي مع السوبر ستار. ايوه معناتها خلص مصمم تبهدل حالك وتبهدلنا وتبهدل العائلة وتدخل بالدق دق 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 دق. ما اخي ليش بهدلكم؟ امك سمعت صوتي وكلهم سمعوا صوتي وقالوا صوتي حلو. بتعرف اذا انا صرت مطرب بنتشلكم من الفقر وبسحبكم وبخليلكم عيشتكم احلى عيشه. لحالي انا بستقر، باخذ بيت عمرائي اجارة حتى لو كان 4000 ليرة بالشهر باخذه لحالي. حسبي الله ونعم الوكيل. ليك مطيع مطيع طابور قلبي. منيح لحقتك، كثير منيح لحقتك. لك هات مصاري معبي البراد، ما في شيء بالبراد. ما في شيء. منين منين بدي اجيب يعني؟ بدي حالي بعطيك منين؟ ما معي. هادو الدين. عم تتزلمن ولا كل عمرك تاخذ مصاري ما ترجعهم؟ كذاب. لا بزعل منك. كذاب. كل مرة برجعهم. كل عمرك تاخذ ما تعطيني. إيه خلص الله يسامحك. انا الي الله، انا وهالمرأة المسكينة وامك. شوف امك من قلة الاكل صغرت هالقد صار يا زلمة، حرام عليك. تعال خلص، تعال تعال. لا لا خلص خلص. تعال خلص خلص. لا لا والله خلص، والله مو بقصدي. خلص انا ما لك خلص بقى بلا غلاظة. طب يا طب يا مطيع، هذا شو بدها تكفي هي؟ شو بدها تكفي؟ الفرقة ما بتكفي؟ ما بتكفي شيء هي، ما بتكفي شيء. علبة المرتديلا صار حقها 500 ليرة يا مطيع، أنت مو عايش بالبلد أنت؟ بلا سي معك حق. طب ليك مطيع معك غيره؟ يابا قلبي شو حنين، والله حنين، والله بزعل عليه. عن جد بزعل عليه. كملي كملي. الله يخلينا اياه. الله يخلينا اياك يا مطيع. يلا حلوين حلوين. طبعا يا سيدي يا بختك، وانت اللي زيك ميل ميل ميل.